أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. ده جهاز التخانة اللي هنعمله النهاردة. نفتح مقبض المنزلق، نختار التخانة اللي عايزين نوصل لها 32 ملي، نقفل المقبض تاني، نشغل شفط النشارة والفارة وندخل سدابة الخشب بتاعتنا. وما ننساش نستعمل عصاية دفع لما نقرب من أسلحة الفارة، الأمن أولا. لسه عايز يتاكل منها تاني؟ نفك المقبض، نحرك المنزلق ملي كمان، وندخل الخشبة تتاكل تاني لحد بقى ما نوصل للتخانة المطلوبة. ويلا بينا نعمل جهاز التخانة أو الثيكنس بلانر المهم ده مع بعضينا. دي الفارة العزيزة بتاعتي بوش GHO 6500. هنحتاج ناخد لقطة أو رسمة لدوران الشكل ده بسيطة. نثبت الفارة في مكانها، وباستعمال سدايب كرتون هنبتدي نحاوط الشكل ده، نقصقص حتت صغيرة، وباستعمال الصمغ هنعمل فورمة خارجية. تمام كده. المهم تكون مظبوطة وماسكة كويس عشان الفارة ما تتحركش وتبقى ثابتة. حتة خشب كونتر طبقات 12 ملي، وهيكون وضع الفارة بالشكل ده، المقدمة لبره ومكان طرد النشارة لفوق. بالزاوية القايمة هنظبط مكان الفارة، وناخد علام أولي للمكان اللي هنحفره لتثبيت الفارة. خلونا طب بس ندخل العلام جوه شوية أحسن. تمام كده. نرسم بقى الفورمة اللي عندنا على الخشب، وده هيكون الشكل اللي هنشيله. بالشنيور طبعا هنعمل كام ثقب كده عشان هنستعمل المنشار الأركت في حفر الشكل ده. ده منشار الأركت اللي هنقص بيه، مش محتاج شرح الجزئية دي، اجري يا ابني بالفيديو شوية. تمام كده. ده الجزء اللي قصيناه، استحالة يطلع مظبوط من أول قصة، فباستعمال بقى مبرد أو دريمل هنشوف الأماكن اللي محتاج تظبيط ونظبطها. كمان الجزء ده مش محتاج شرح وهنجري بالفيديو. تمام كده. ظبطنا الدورانات، وحتى الخطين اللي في الفارة دول عملت لهم حفر مناسب، وكمان ثقب مقابل للفتحة اللي في الفارة دي. وقعدت بقى اختار مسمار مناسب يركب في الفارة. لقيت المسمار البلاستيك ده. هنحتاج بقى كذا سدابة، بوصة ونص او اللي تلاقيه عندك. نجيب كذا واحدة نحطهم تحت، نرفع القاعدة، والسدابة بتاعت الطرف قصتها بطريقة تناسب شكل الفارة. نركب الفارة ونمسكها بالمسمار. برغم انها مسكت كويس، انما برضو الاحتياط واجب. هنمسكها بقمطة او كلامب من الجنب. حلوة كلامب من الجنب. وعملت له فتحة يركب فيها كمان. مهم بقى نتأكد ان سطح الفارة قائم بصورة صحيحة جدا قوي خالص. هنحتاج بقى للفنس او الدليل اللي هيتحرك على القاعدة، لازم طبعا يكون ممسوح ونضيف وقائم بصورة صحيحة. عشان كده هنشتغل بقى على الفارة، بس هنستعمل مسطرة مثلا تكون سليمة السطح. وبرضو الجزء ده مش محتاج شرح وهنجري بالفيديو. احنا عمالين نجري بالفيديو، ربنا يستر ويتفضل حاجة نقدمها لكم. بس هنعمل ايه، خايفين عليكم تملوا مننا. وصحيح، طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى تشترك في القناة لو كنت مش مشترك، والمشتركين واللي لسه مشتركين ما تنسوش اللايك والشير. وتعالوا نكمل الفيديو. تمام كده. مسحنا الفنس من جميع الجوانب، سنة صنفرة، ولازم برضو نتأكد من قائميته بصورة صحيحة. هنحتاج بقى سحابات أدراج مقاس صغير، وهنبقى نركبهم هنا بالشكل ده. بس خلينا الأول نركب السدايب اللي تحت، أحسن نسيت أركبهم. بسرعة يا بتاع المونتاج. شاطر. ركبنا السدايب وخوشنا كمان لروس المسامير عشان ما تضايقش المنزلق بتاعنا. نحط بقى الفنس لازق في الفارة، نحط سحابات الأدراج، وبعدين قطعة الخشب اللي هتركب فوق، ونقرب كله من الفارة. نتأكد ان كله مقرب كويس من بعضه ولازقين في سطح الفارة، عشان هناخد علام لمكان الخشبة اللي فوق في الفنس عشان هنحفر مكان تبات فيه. تمام. ده العلام. باستعمال بقى الراوتر هنحفر مجرى. برضه مش محتاجة شرح، اجري يا ابني بالفيديو وربنا يديلك الصحة على الجري ده كله. تمام. بيركبوا في بعض فت، وكمان لزقتهم في بعض بالغيرة وكام مسمار مدفونين. ده شكل الحركة اللي هيتحركها الدليل مع الخشبة.
عشان كده هنحتاج نعمل مكان يتحرك فيه المسمار، سواء بقى مسمار عادي بصامولة ونركب له مقبض خشب، أو مسمار بلاستيك مع الصامولة المسنونة اللي بتتباع في العتبة أو على النت. هسيب لكم المعلومات دي في وصف الفيديو. نحفر بقى التراك أو مجرى يمشي فيه المسمار، ونثبت الصامولة المسنونة في القاعدة اللي تحت. جري يا حبيبي. تمام كده حفرنا المجرى، شكله حلو ومقاسه مناسب للمسمار. نركب المنزلق مكانه عشان هنبتدي نثبت السحابات في القاعدة وفي المنزلق. المشكلة ان لازم نشيل الفارة عشان نعرف نفك اجزاء السحاب ونركبه في المنزلق. حدوتة بسيطة لكن طويلة، عشان كده هنجري بيها في المونتاج. الفيديو ده مفروض نسميه وهو يجري وانا اجري. الواحد ابتدى ينهج من كتر الجري. اخر بقى اختبار للجهاز هي اننا نتأكد ان المسافة بين الفارة والدليل متوازية دايما، 3.5 بالظبط عند البداية و3.5 بالظبط عند النهاية. الله ينور يا عمدة. اخر تركة بقى وملعوبة اني ممكن اركب مقاس او متر عشان يساعدنا اكتر ويخلي الشغل ادق. انا عملت هنا شطفة صغيرة تسمح لي اني اركب المتر الورق اللي بيوزعوه في ايكيا. هنلزقه هنا كده ونخلي الصفر بتاعه عند نفس خط التقاء الفارة بالدليل او الفنس بتاعنا. كده انا هحصل على تحكم ادق بالملي متر وانا شغال، اقدر اقرب الدليل زي ما انا عايز واكون متحكم اكتر. نلزق بقى المتر بالدبل فيس. تمام كده ركبته وبقى الموضوع اكتر احترافية. خلونا نعمل تيست صغير. نجيب اي قطعة خشب ونعديها في التخانة مرتين 3 وكل مرة نقرب الدليل، ونشوف بقى نتيجة القياس بالكاليبر او القدمة ذات الورانية. اللعب ما شاء الله، القياس مطابق فوق وتحت، بالمليمتر يا حبيبي بالمليمتر. كده مفروض ان الفيديو خلص، بس في جزء نظري ممل لو حد مش فاهم ايه فايدة جهاز التخانة وايه اللي بيفرقه عن الفارة يشوفه. ميزة ان الفارة ثابتة والدليل متحرك اللي هو فكرة جهاز التخانة، ان انا لو بشتغل على اي خشبة او سدابة، نفترض ان طرفها ده 5 سنتي و7 ملي والطرف التاني 5 سنتي و3 ملي، يعني في 4 ملي شطفة. لو اني استعملت الفارة بس هتاكل ملي من السطح كله، فهتبقى الاطراف 5 سنتي و6 ملي والطرف التاني 5 سنتي و2 ملي، برضو في 4 ملي شطفة. انما جهاز التخانة بسبب ثبات الفارة والسدابة ماشية هتبتدي اكل من الجزء العالي الاول، والواطي مش هيتأثر. اقرب الدليل شوية هياكل من العالي والواطي طق، وهكذا افضل اقرب لحد ما اوصل ان الفارة تاكل من الخشبة كلها بنفس السماكة او التخانة. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.